نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. شيخ من العراق وسألني عن رؤية الهلال، ويقول بروفيسور مجيد من علماء الفلك من العراق، ويقول يرى الهلال إذا كان ارتفاعه 5 درجات فقط. هل هذا صحيح؟ جوابنا هذا ليس صحيح، لأن الهلال لا يرى إلا إذا كان ارتفاعه 10 درجات على الأفق بعد غروب الشمس، ويكون عمره 19 ساعة، ويمكث بعد غروب الشمس 45 دقيقة، بعد ذلك يرى الهلال. قبل هذا لا يرى الهلال، لأن الهلال ما تكون الآن، يتكون ويظهر الهلال إذا كان ارتفاعه 10 درجات. قبل هذا لا يتكون الهلال في السماء. أنا دائما أرى مفتي بربرغاش عبد الله خزيري هو يرى الهلال حيث كان ارتفاعه درجة أو درجتين، وهذا ليس بصحيح، لأن الهلال ما تكون إلى الآن، يتكون الهلال إذا كان ارتفاعه 10 درجات. أنا تدربت هذا من 30 سنوات، وأخذت حسابات الهلال من جرينتش من ويبستر. أنا أعطيكم هذا الحساب وأنت إذا تدرب إن شاء الله سيكون كذلك. لا يرى الهلال إلا إذا كان ارتفاعه altitude 10 درجات، قبل هذا لا يرى الهلال. أنا سمير الدين قاسمي من مانشستر إنجلند، والعفو أيضا. هذا فيديو لبروفيسور مجيد من معهد الفلكيات من العراق، فيه يقول يرى الهلال إذا كان ارتفاعه 5 درجات. ارتفاع للهلال لكي يصبح مرئيا بالعين المجردة أو بالتلسكوب يجب أن لا يقل عن 5 درجات. احنا هلالنا هذا حساب الهلال مأخوذ من ويبستر من جرينتش، فيها موجود لا يرى الهلال إلا إذا كان 10 درجات على الأفق altitude.